واعرف قانون الأحرف والأرقام يا مولانا ويا أئمة هذا المثلث، لأننا كلنا بنتعلم لسه، وفوق كل ذي علم عليم. وسهل جدا تتلقى علمك من ربك عندما تعي أنك عتيد مع مراعاة الأسماء، إن كنت مسلم ولا حبر ولا مسيحي، برحمته سبحانه وتعالى. تعي انك صاحب رساله، لابد انها تكون رساله ساميه قائمه على علم. انا هطلع مثلث نبوي عمل 3 درجات، شكلهم لنا يا اهل المثلث لبنه، وانا الوحيد اللي هغشش عشان انا عيان وعندي فيروس الكبد وحجرات من سجين عده اسبابها ادت لميقات معلوم لهذا المثلث، وبناء عليه بيسلم المثلث لاهله اهل الدين. رقم 1 المسلمة راس المثلث أول من تحاسب، لأنها العالية الرفيعة لها رديئات رفيعة، والوسطية وسطية، وإحنا عارفين الباقي اللي برحمته. فإحنا ما نتسولش على الله كفنتسول. فيا أهل المثلث الدليل على إننا تسولنا مش إننا اختطفت تحت المنبر، عملت منبر هلال المثلث وعملت محراب مش عارف إيه وكذا إيه يبقى انسى القانون. لا، ما يطلعنيش المثلث ده الا القانون، ونتحاور ونصل للدرجه العاليه الرفيعه برب العرش العظيم، ثم العلم اللي اعطاه لك وهتاخده سبب تجتهد وهو هيعينك، وان لم تراه فانا تعالى لي وانا هقول لك تشوفه فين. وفي الخلوه، في الخلوه تترك ما عليها واطلع للخلوه. لما يصل درجة إيمانك مظبوط تسمع صوته طلع على طول، تبقى أنت كده أوفاك حساب. فأنا علشان أنا رايح فأنا بكتر من المثلثات النافعة لكل الديانات، علشان في فئة ضالة تسمى رقم 4، عشان ليه 4 فصول بيدي للتورث. يبقى كده العام جه. إذا ما عرفتوش أنا من أي حاجة مديني مواقيت، وأنا لعبت في الأنبير بتاع المواقيت. ليه؟ أصل اللي مسك شوية علم استخبى بهم وقال يلا نفسي يلا نفسي. فتقوى الله في الأمة إذا رأيتها متسولة فأنت المتسول، حتى وإن كنت في أعلى عليون. تأكد إن فيه عليون رقم 2، الأولى بمقياس ذرة وادالنا ميقاتها زوجين رق زائد ذرة نار، تلاقيها عناصر الذرة النشأة الأولى تديك خير زبد الأرض، زبد خير زبد هذه الزوبعة وهذه الكواكب الأرض. تعلم ان سيدنا محمد وضع لنا المقلاد. كل ده يا اهل المثلث علشان ندور عن رقم 4، الفئة الملقبة بالكافرة. الكافرة ده اللي بيبقى كفر بقى بقلة الرزق، بقلة اللبس، بقلة الإقناع والاستهبال والضلال المبين. شاف الدنيا فممكن يفرق عن نفسه. ما هو أنا اللي بفرق عن نفسي، وأنا اللي بفرق. ليه أوصل للدرجة دي؟ قصدي ليه الدرجة دي؟ معلش، أصل مشاكل الأحرف والأرقام دي بتبهدل الإنسان شوية. تدبر، أصل الحرف رقم كله هو ما عدناش من الألف، واديني بتكعبل في الذرة الأولى اللبنة الأولى عشان نعرف ربنا فين ومين هو وإزاي، عشان ما نسألش كتير ونستهبل. هو رقيب يا سيدي ولا مرئي. عندما تؤمن بأنه هو الرقيب هتعرف يدلك فين، هتبقى خير ملائكة الأرض والسماء كما الذين من قبلك، ولك آية وعلموك هذا الكلام. ولكن بعدك عن المثلث بالظبط شيل من 1433 سنة و11 يوم 30 سنة كنا ماشيين عليه 1403 سنة. 1403 سنة و11 يوم، ميقات مبين ومعلوم، وتذكر ال11 دي. أصل قانون أحرف وأرقام بيعرفك التايه. علشان كده لا عايزين نضل ولا نضل بقانون ابن كفاية يكون له نبتة طيبة، عمل صالح. وانتوا عمل الصالح اللي أنا جنيته مع الله وأجرت فيه وخدت أجري وحقي وكفاني ما أخذ.
وراضي بال101، يعني اخترقت ال100 خلاص، عديت ال1000 بال1001، لان وعيت الزوجين اللي واقفين على البنيان المرصوص اللي هيركب المثلث اللي خلى خير ملائكه الارض ما طلعش اكتر من مثلث. وعلشان يحددوا لنا ساب جذع النخله اللي شكلت نواه عشان يعرفنا النواه. عندما ضرب المثلث ده بتسبح بتزوم ألم، بس معلش لازم اسيبك يا نواه لان انا عارف انك البذره وخير شجره، وشكتك برضو انا اجيب برضو خيرك وشرك. خيرك اللي هي البذره اللي تاكلنا البلح ده التمر، لو تعرف الثلاثه فيهم قيسوا على حراري بيؤدي لتكون مواد حمضيه تؤدي الى مواد سكريه. فبنيجي هنا نتعمق في المثلث، نلاقي ان الرسول عليه الصلاه والسلام وضعه تحت رجليه ميقات مبين ومعلوم، واحنا قلنا حاطين الرابع والخامس والثلاثه. ماشي يا سيدي، بس رقم 4 ده له حادثه وما تعدي من 3 عشان تعرف فين الاثنين وفين الواحد. سبحان الواحد. وبناء مش على من الواحد، لانه وضع لنا مثلث، يا اهل المثلث ويا اهل المثلث يا اهل المثلث. السر النبوي العظيم اللي هيطلع لكم في الشهر العظيم، في اصعب شهر نرى فيه حوادث كونيه في الربيع العربي والربيع الافرنجي، كفى الله المؤمنين بهذا المثلث شر القتال وتخضر وتبقى طوبة جاية، لاننا هنحاسب على انها تكون لؤلؤ وماس ومرجان. احنا بننزل لتحت في النار، كفانا نام نرى مثلث نواة الذره يجينا جاهزه كده، نعرف ان هو سر الديمومه. لو وقع رياح كده نحلو ونعرف ان المرء ده هو سر اللي احنا بنقول خلاء كامل. ما لو فيها ذره خلاء كان انهارت المنظومه كامله. عشان تعرف حمل عرش الرحمن متين ثابت، نواة قول الثابت قائم على زوجين القرآن، جمع للمثلثات كلها والسنة، يسهل عليك يا مثلث لأنه مطهر ب5. فعندما تعرج الدرجة الأولى تتذكر إن المثلث اللي أمامك ده كونه رب العرش العظيم، أول لبنة تشهد له بالوحدانية. ليه؟ لأنك هتطلع باليمين والمنتصف ميسرة وبتنهي باليمين وبتعتدل كده تسنن. تعود لو كنت دخلت فيه كما زي ما طلعت ليه؟ لأن المقلاب اللي تحت قدمه الشريف ده مفيش من يجرؤ يطلع عليه، لسه ما اتوجدش ولا هيتوجد، أصل وضع لنا فيه الديمومة. يبقى ننزل من على ال3 درجات بعد ما نطلعهم تسلل، أرينا مناسكنا من أول المقلاب. أصل أنت شفت ال5 وما خدتش بالك من ال4 الحوادث اللي قبل ال5. ما ده قانون أحرف وأرقام، الألف حرف والعين حرف والواو حرف، أعود أعود أعود، الزو دي في هنا حوادث يعني ده مهد. فاحنا في الألف اللي هيتكون رقم 1 أقول عرفنا بالواحد اللي وضع لنا المثلث زوجين رتق زي ذرة نار، جسدناهم في 3 درجات، لأن احنا في 70 بمقياس مثلث نواة الذرة، وفي 70 بمقياس درجات رديئة رفيعة لمن يحترف المثلث ولا يتقي الله فيه. يا عين عليه امام راقبه كده وهو قاعد في الظلم، ترى النور على نور عندما تكون كده مسامح من قبل ومن بعد. اصلها هكسوس 60 70 فوق ال70 السوس ياكلك كما كان من سأت سيدنا عليه الصلاه والسلام سليمان وهو يرعانا واحنا عاملين مش واخدين بالنا مستجنمين كده. لو اعرف ان السوسه ده انا كنت اديته على قفاه. لا ده كلتها من زمان قوي، لو خدت بالك بدات بالنخاع ولا تدري.
واداك لها ميقات مبين ومعلوم علشان تعلم ان السوسه هتاكلك 60 70 فوق ال 70. انهار الصور فيا صور يلي نفخ فيك بارقى الازواج، وانت تبقى 3 تعرف ايه المثلث اللي قدامك ده. تطلع 4 ازاي؟ ده اخر درجه وصل لها الرسول هنا في الارض. امال احنا ده الارقام دي كوارث كونيه. فهنا اول لبنه عرفتنا ان في زوجين ربط زي ذره نار مثلث متكون اهو. انا مش فازلوك علشان اخلق اي حاجه، ده انا ما فيش اتفهم من كده، ما فيش اتفهم من كده. لوحدي، او لو كان سابني لوحدي كده كنت تهت وشخت ووقعت. ايه الله امامي، انت في ايه؟ انا الخالق، لا انا فاسل مسواش. ده انت هتوضع ديمومه مع الديمومه وهتبارك بالتكافؤ، شعوبا وقبائل لتعارف، علشان نشوف بأسك اللي يسكن في نفسك وبأيديكم. اللي هتطلبه هتلاقي رقيب مديهولك على طول. انت معلك عتيد، انت اصل شوف صور بقى 60 70 فوق ال 70 والسوسه تاكله تعرف انها يقع. خلاص ماذا فعلت لهذا الصور؟ يوم تسأل عن النعيم بس. ده انا ساعات بتحاسب انا، ولكن انا بوصف لكم المثلث واهواله، عروجه ودركه، واقف جنبه كده ادرسه. المثلث ده له خالق، وجابني لوحدي عشان اشهد له بالوحدانيه. لو ما كانش جاب مراتي كنت ردت اليها على طول. بس ده انت داخل، ده انت هتتبارك، ده انت هتشيل اعظم شيء. بورك من في النار، بورك من في النار تراه في الخلوه معاه. عشان كده بدك ذره الماده السوداء في القبر. قال لك من السنه تخش يمكن تتدبر ان دي الماده السوداء وتعرف ايه الحكايه. اللبنه الاولى تعرفك ان ده مثلث. صاحبه فين؟ انا. طب انا ما جبتش حاجه، يبقى انا ده مثلث قدامي وانا رقم 3. أم اداها لنا في الغرب وهو ايه؟ لبنه كده ايه في الهجره، وبتتكون وبيزرع لنا كده ثمر نلمه من وراه علشان احنا ضالين. وان الاوان يا اهل المثلث نبحث وراه. ده رحله اعظم الرحلات تم فيها اسراء وحشر ونور على نور. ننساها ازاي؟ ده عيد، ده الدنيا كلها عيد. احنا عملنا في العيد ليه كده؟ ليه وصلنا للدركات؟ مش كفانا في الدركه ومقياس مثلث نواه الذره ويضاعف. ده في مثلث ما لا عين رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. اصل احنا هنخبط في مثلثات بعد ما نخلص. هتلاقي الدنيا بقت مثلثات قدامك وماشي تسلس على 3 تمانيات. 1 2 3 يرتقي الثمانية. الروح بمقياس مثلث نواه الذره الى ان تراها طباقه كتاب بقى منشور اهو وانت في كتابه لابس في قرانه بتقرا كل يوم اللي طلبته نفسك الاماره بالسوء في السوق. يا عم هلال يا رمضان يا اللي تسمى ميقات، هلال المثلث، هلال الميقات اللي تعد عليه 30 يوم. وعندما تتدبر في ال30 يوم بقانون الأحرف والأرقام ترى المثلث اللي هتبدأ منه عددك اللي هو النشأة الأولى. إيه ده اللي قدامه؟ دي الذرة اللي تكون منها. يبقى مثلث الذرة، مثلث نواة الذرة أنجبته هذه الذرة. أنا جيت لقيتها متكونة 3. سبحان صاحب ال3 وهو قاعد في الغار كده قام غرس لنا مثلث كده عشان وانا بروح كده اشوفه وهو كده فما بالك ب2 ثالثهما ربنا ويكمن في باطنه اولهم، عشان ندور على اللي في باطنه. ليه العلقه اتشالت تتحط مكانها نور ازاي؟ ده ما كانش فيه حاجه، ده هو حط له نور. ما شوفوش علقه سوداء ولا حاجه، ده هو كان كامل مكمل. ده حط له النور اللي هيسيبه لنا ونجمعه دلوقتي وهو ماشي يزرعه. هتحمله الارض وهيزرع اللي في ايده ثمره وقاعد يزرع وهو مطار. مين اللي من ايه؟ علشان بيدعيهم لما هو يحييهم. يقول لهم انتوا هنا ميتين 60 70 فوق ال 60 فوق ال 70 هتفوق في مشرق لا مغرب له.
انت في يوم المشرقات في عالم الازواج. الى ان تعرج العالم الواحد في الواحد في اللانهايه في ملك معين، تقيس ابعادك وملكك من هنا بزرعها ونبتها الطيب. بلاش فرقعه البومب، اصل ده عيب، ده عند الله لا تساوي جناح بعوضه حتى ناخدها مقياس انها تشكل لنا مثلث نواه الذره. عندما تحتضر وتموت تسمي الخياط على طول، ابدا بها تلاقي بقى دخلت بقى الجمل بما حمل والمركب كله بيجري في السماء. ثم نتشم وقد ما عملنا على عمرنا هو 60 70 فوق 70 100 ده بيبقى عايز يورينا فيك آية عظيمة. الراجل عسل اهو صاحب مثلث وادينا المثلث ده. قول لي يا عم الحاج، قول لي يا عم الحاج، انت داخل موسوعة جينيس يا عم الحاج في اطول آية في اطول واحد في العالم يا عم الحاج. انت ماشي تلم العنكبوت اللي على السقف ده، انت لو لفيت لفه عندي هنا هتهز مجرات كونيه بتمسك في ناموس وبعض. تعالى لف لي لف ايه تكسب سواها عشان يبقى لف عند هلال المثلث. يخش موسوعة جينيس عن علم يقول لك المثلث ميقات مبين ومعلوم. هلال ميقات لل 30 يوم وعرفناهم بقانون الاحمر بالارقام، نعرفهم في الذره بدات من الثلاث عناصر دول. عندما تجذب اي عنصر منشق من هذه النواه